السلام عليكم يا رب تكونوا بخير النهاردة هنعمل مع بعض سندويتش بجد تحفة جدا ينفع طبعا للفطار وللعشا والجوع كده اخر الليل وفي دقيقة واحدة بس هتكون يحضرتي يعني لو محتارة كده في الفطار او العشا او حابة كده تغيري في الفطار اعملي بجد السندويتش ده وكمان ممكن تعملي منه كمية وتبقى كمان وجبة غدا وهنستخدم في السندويتش ده بيضة واحدة طبعا ده المكون الاساسي معانا في السندويتش حطيتها كده في بولة حطيت عليها شوية من الفلفل الاسود ورشة ملح وقطعت كمان عليها وحطيت عليها شوية كده صغيرين من الفلفل الاخضر قلبته كده كويس مع البيضة وبعدين بقى هجيب طاصة يفضل طبعا ان الطاصة تكون مش بتلزق حطيت فيها مكعب من الزبدة ورشة صغيرة من الزيت عشان الزبدة ما تتحرقش معانا وبعدين بقى بنزل بالبيضة اللي انا ضربتها كده وفي الوقت ده بقى هجيب رغيف من العيش اي رغيف عيش عندك حطيته كده على البيضة قبل ما تستوي بشوية طبعا البيضة بقى بتلزق في السندويتش على طول بقلبه بالشكل ده وفي الوقت ده بقى هنا تضيفي بقى اي حاجة عندك يعني ممكن تضيفي بواقية تلاجة عندك اي كده قطعة جبنة انا ضفت هنا قطعة من الجبنة الرومي او التركي وكان قطعة كده من اللانشون وبعدين هقفل السندويتش كده بضغط عليه كده كويس وخلاص كده السندويتش بيكون جاهز معانا بقلبه كده على الوشين عشان ياخد معانا بس كده لون يدوب كده ياخد لون معانا بيكون كده السندويتش جاهز معانا طبعا بتكون النار هادية شوية عشان الجبن كده تسيح معانا والسندويتش ده بيكون كريسبي كده شوية لكن طبعا لو عايزاه طاري بتغطي كده عليه شوية صغيرين وهيكون طاري معاكي وبكده بنكون عملنا اسرع واحلى سندويتش ممكن تكليه وبجد مشبع جدا يعني واحد كده بيكون كويس قوي طبعا هو كان لسه سخن مش عارفة ان انا اقطعه او امسكه كويس لكن بجد كانت الجبنة كده صيحة جواه وكان طعمه حلو قوي وزي ما قولنا طبعا الحشوة بقى حسب ما تحبي ممكن كمان تضيفي كده قطعه من الفلفل الاخضر والالوان والزاتون يعني بقى زي ما تحبي او جبن بس او كمان ممكن تعمليه بالبيت بس يعني كده تحطي في كل سندويتش بيضة وبتقفليه زي ما عملنا كده وبيكون برضو طحفة جدا بجد طعمه حلو قوي سهل جدا وسريع افطار حلو جدا اتمنى يكون الفيديو عجبكم ما تنسوش بقى لايك للفيديو لو عجبكم ما تنسوش تشتركوا في القناة واتفعالوا الجرس عشان يوصل لكم اي فيديو جديد بقدموا واستنوني في وصفات جديدة واكلات جديدة واسبكم في رعاية الله سلام عليكم ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر